فوز النادي الاهلي بالسوبر المصري على الزمالك في مباراه من وجهه نظري مباراه ورطت لعيبه الاهلي. يعني ايه ورطت لعيبه الاهلي؟ طب طالما انت عندك، انا هحاسبك على ده. يعني انتوا لما انتوا تقدروا تعملوا ماتش زي ده على الزمالك وماتش ديربي، لا يبقى مفيش مبرر لما تتعادل مع بتروجيت والمصري النهارده. وانا من وجهه نظري ان من اسباب خساره الزمالك وفوز الاهلي هو احمد عبد الرؤوف. مش كان هو مدرب وحش، لا هو راهن على فكره، والفكره فشلت على اخر لحظه. فكره ان انا هراهن على الشوط الثاني مش على الشوط الاولاني، وهراهن على دكتي، لان انا عارف ان دكتي هتحدث فرق في الفرقه اكتر من دكه الاهلي. بمعنى ايه؟ دكه الاهلي ودكه الزمالك، دكه الاهلي اقوى طبعا، لكن دكه الزمالك مقارنه باللعيبه اللي في الملعب هي اقوى. انت عندك بتزيرا بره، عندك سيف الدين الجزيري، عندك عدي الدباغ. دي لعيبه تراهن بيها على الشوط الثاني، عكس الاهلي مثلا لما جردشار اتصاب انت غيرت الخطه. فاهمني؟ فهو كان فكره ان انا هسحب الاهلي للشوط الثاني، واقدر بقى الشوط الثاني اقدر العبك. يعني انا الشوط الاولاني هلعبك بشيكو بنزا بس، والشوط الثاني هلعبك ببتزيرا واللي باقي من شيكو بنزا. ودي فكره هي من وجهه نظري كانت ممكن تنجح لو كان الشوط الاولاني انت 0-0. لكن الهدف بتاع النادي الاهلي خلى الزمالك ينزل الشوط الثاني بخطه مختلفه، ان انا لازم اسجل، مش هسحبك والعبك على المرتده. لان مرتده الزمالك الشوط الثاني لو كانت النتيجه 0-0 كانت هتبقى اصعب. وانا رايي النهارده لعيبه الاهلي انتوا وريتونا جزء كويس. على فكره مش مباراه رائعه من لعيبه النادي الاهلي، لكن هي مباراه كويسه، كويسه جدا بس مش رائعه. انت كسبت، انت كسبت وكان في تماسك دفاعي، وكان في فكره الواحد على واحد. الاهلي كان شرس، نص الملعب النادي الاهلي كان كويس. يعني هو بس بالنسبه لي علامه الاستفهام هو تريزيجيه. طبعا هو خرج مصاب، بس انا بالنسبه لي يعني يا جماعه معلش، مش يعني مش الواحد طبعا مش عايز يتكلم في النقط السلبيه، بس مش كل كوره هنهدل ونشوط. انا لو لاعب بلعب معاك انا هتخانق من الموضوع ده. لما انا فاتح لك وانت تقوم انت شايط واحده ار 2 وربنا ما هتيجي. هي شكلها حلو بس هي مش تيجي. فالفكره دي انا ما بحبهاش الصراحه في التسجيل. حتى طاهر الشوط الثاني طاهر نزل عمل اداء كويس جدا كمان، بس ما يتبلاش عليه بالمستقبل، لان انا عارف ان الماتش الجاي تنازلت مش هتعمل حاجه. ومن وجهه نظري يعني الجون اللي اتلغى هو الجون طبعا كده كده في لمسه يد، بس علامه استفهام تانية محمد الشناوي. محمد الشناوي في الجون اللي اتلغى هي كوره. لا يا صاحبي، ما هو ده العادي. انا ما اتفاجئتش، اقسم بالله انا ما اتفاجئتش باللي الشناوي عمله. طبعا مش عايزين نتكلم في النقاط السلبيه، بس احنا نادي كبير. يعني مثلا انا مش خدت افريقيا النهارده بقول ما اتكلمش في النقاط السلبيه، لا في نقاط سلبيه لازم نتكلم عليها، في اجزاء لازم نتكلم عليها، لان احنا دي مش نهايه الموسم، احنا في بدايه الموسم. دي اول دي